السلام عليكم أحبائي. موعدنا اليوم مع فيديو بشرح بلجنز اسمه درايف ماستر. هو أبديت إن شاء الله حيضاف لمكتبتكم. هذا الأبديت أنا بخص فيه طلابي اللي أخذوا معي دورات الأنيميشن، وخاصة اللي أخذوا معي أنيميشن مؤخرا، وحتى اللي اشتروا مني الدورات جاهزة. هذا يعتبر أبديت لبعض المساقات اللي تكلمنا عنها في الأنيميشن، ما يتعلق في السيارة، كيف نحرك السيارة، كيف نتعامل مع التوبولوجي، كيف تتعامل مع السيارة. حتى لو عندنا توبولوجي مختلف، لاحظ انه كيف حتتعامل مع هذا السكريبت او البلجن. حيتعامل مع الموضوع بكل اريحية وجدا سهل. لازم نعرفه ونعرف الابديت الخاص فيه. واحنا سابقا عملنا سامبل لريكورد نشوف مع بعض. هذا الريكورد كان عبارة عن نفس السيارة بتمشي في مكان، والكاميرا يعني بتمشي معها بنفس حركة، والموشن بير مبين، بعطيني واقعية أكثر. فكان سهل جدا التعامل معه لما تكون أرض فلات، تكون أرض مستوية. لكن الآن لما يكون في عندنا توبولوجي مختلف، الموضوع شوي معقد، فما بدي أظل أعمل ألاينمنت أو محاذاة للقطعة بشكل أو بآخر، فبدي حل الموضوع. حل الموضوع هو هذا السكريبت. الآن لو دخلنا على الموقع اللي بقدمه، هو عبارة عن سكريبت اسمه درايف ماستر أو بلجن اسمه درايف ماستر، فعلا مخصص للسيارات، مخصص للمركبات بشكل عام، فبعطيك كنترول عليها بشكل عام وسهل جدا. فحبيت انه طلابي اللي اخذوا معي الدورات يكونوا بالصوره، ويكون الموضوع بالنسبه لهم سهل، زي ما عودتهم دائما اني اقدم لهم كل ما هو جديد وسهل. في محاضرات السابقه احبائي كنا نتعامل مع الهيلبر الرئيسي اللي هو this guide اللي هو ميني دامي او المين دامي، وبعمل كنترول عن طريق الواير بارامتر للاعجالات بشكل عام، ونحسب السرعه ونقسم المسافه على علاقه مناسبه بالنسبه للواير فريم. نوعا ما كان متعب، وانا بدي اعتذر منكم لانه هيك كان اصلا موجود النظام وما كنا نعرف هذا السكريبت نوعا ما قديم، لكن عرفته مؤخرا وحبيت اني احطكم بالصوره. فالان كيف نتعامل مع السكريبت بطريقه سهله جدا وبسيطه. معي الان عباره عن موديل جاهز من كوزموس، بس فصلت العجلات، واحنا بنعرف انه لازم يكون العجلات مفصوله والبيفت بوينت تكون صح عن طريق هايرارشي. بس حبيت أذكركم هذا الموضوع. حبيت تعمل الموضوع مقنع أكثر، ممكن تنزل موديل وتحطه كأنه سائق للسيارة. ممكن أختار موديل جاهز أقرب ما يكون، لو ما في يعني واحد بعمل درايف، بس ممكن هذا الموديل يكون قريب نوعا ما. حعمل له محاذاة بالعين لأقرب مكان لمكانه تقريبا، نعطيه وضع مناسب تقريبا. لأن أحاول إني أربطه يعني يتحرك مع السيارة. أوكي، فعشان أربطه في عندي أوبشن اللي هو لينك. أوكي، سيلكت عند لينك، أقرب عليه أكثر، أحكي له أنت مربوط. الآن أضل ماسك الماوس وأسيبها على البادي للسيارة. فالآن لما أحرك السيارة طبعا حتحرك بعيد عن العجال، بس الآن لاحظ كيف إنه البني آدم اللي فيها مرتبط فيها عن طريق لينك، ما في مشكلة. الآن كيف أتعامل مع السكريبت بشكل عام؟ جدا بسيط وسهل. من سكريبتنج حاعطيه ران سكريبت، وحختار ذي سكريبت درايف ماستر، فبتكون عندي مباشرة السكريبت عبارة عن كنترولر وأربع عجلات بهالشكل، الآن الموضوع جدا بسيط عن طريق السيت اب اللي بشكل اوتوماتيك سيت اب بشكل عام. في عندنا أربع عجلات، ونحددهم مش أكثر من هيك، بس تحديد. الاف ال اللي فرونت ليفت، هذا هو الفرونت الأمامي يسار، كليك عليه واختار فرونت ليفت، أخذ إياه بالضبط. الآن حختار الفرونت رايت الجهة الثانية، كليك عليه واختار فرونت رايت يمين أمامي. الرير ليفت، الرير يعني خلف، وليفت يعني شمال، حختار شمال خلف اللي هو هذا العجل، وحختار رير رايت خلفي يمين. دن. الآن محتاج مني إني أحدد البادي اللي هو القطعة الأصلية، كليك عليها واختار البادي، فحددت الأربعة كاملين بهالطريقة. حاطيه الآن بس كونكت بهالطريقة، كليك ربط لي اياهم. نجرب نمشيه شوي لقدام. يا سلام، تحس الامور جد مثل السحر، جدا سهل وبسيط. طيب الان غير اني انا بتحكم فيه، في عندنا اوبشنز على اليمين، فممكن نعطيه الستيرنج اوبشنز يلف يمين. شوف الان حركة السيارة بشكل عام، تأثرها بالحركة مع الدوران للستيرنج بشكل عام. اوكي، نقدر نرفع للأعلى وننزل علاقة البادي أو العجلات في التوبوغرافي، إذا في عندنا توبوغرافي بشكل عام. وفي عندنا جراوند أوفست، وقدر أتحكم فيها بالمانيوال،
بس في طريقة أسهل بصراحة للتعامل مع التوبولوجي، خاصة إذا عندي شارع أو طريق غير مستوي بشكل عام. بس فعلا موضوع كثير حلو. اللي حاب يعمل دريفتنج ممكن يعمل دريفتنج بهالطريقة، بحيث إنه يعطيه إزاحة جميل جدا للريسنج، ويعطيك جماليات كثير حلو بصراحة، جميل جدا. بتمنى تجربوه وتاخذوا عنه فكرة حلوة. طب الآن لو بدي أرسم مسار له، ممكن بداية بس أحدد الوقت، إنه يكون عندي وقت كافي من تايم كونفيجريشن. أحدد إنه يكون عندي 1000 فريم عشان يكون عندي الوقت كثير. حختار من التوب فيو واختار F3. كنت مع رايت كليك واختار مسار اللي هو باث لمين لهالسيارة. راح أعمله مسار متعرج نوعا ما، الضغط المستمر على اللاين بيعطيني هذا الشكل. هذا اللاين بي بيرسبكتيف، وأرفعه للأعلى عن طريق موف. الآن علاقتي مع المين كنترولر اللي هو الدمية الرئيسية هاي الكبيرة. لو رحنا على الموديفاي حنلاحظ انه في اوبشنز اثنين مهمين، اللي هي بيك باث وبيك جراوند. فممكن اختار له باث عن طريق الضغط على بيك باث واختار الباث مسار. فالان بتلاحظ انه صار يمشي على المسار. والان بدي اختار بيك جراوند تيك هاي بيك جراوند. فالان وضعيته ماشي، وفي معي انيميشن في له تايم، فهو ل100 بنتي، لا بدي ازيده لحد 1000 عشان يكون نوعا ما بطيء. نشوف الحركة بشكل عام. يفضل ان نعمل هايد للاشكال الخطيه عن طريق ديسبلاي هايد للشيبس. نبلش نمشي شوي شوي. نشوف الحركه الان ما اجملها لما تكون طبيعيه. شوف الان الحركه متصله بحركه اللاين اللي انا رسمته اصلا، فهو بروح يمين شمال حسب حركه اللاين اللي هو المسار اللي اخترته اول. لو رحت على المسار وعدلت فيه اي اوبشن، هذا المسار اللي عندي هون، خلينا ننزله شوي عشان يكون اسهل التعامل. وعملت رات كليك ريفاين يعني اضافه نقطه معينه في المنطقه اللي هون. فلاحظ انه بيستجيب لها بشكل مباشر، وجدا سهل اضافه نقطه وازاله نقطه ديليت، بس ما نبالغ في الحركه عشان ما يطلع لنا الشكل معوق بالتالي. سلكت على كل النقاط واعطيهم يكونوا سموث افضل للانسيابيه. تمام. الارض فيها توبولوجي متغيره الارتفاعات بشكل عام، وانا عامل اوريدي مورف سابق. لو رفعته للاعلى ححس انه فعلا اثر على القطع. لاحظ الان مش محتاج تعمل الاينمنت لشيء ابدا، بس امشي بالطريقة السابقة حتحس انه موضوع كثير سهل وكثير بسيط، وبتعامل بكل اريحية مع اي توبولوجي. اضافة رائعة جدا ممتازة، وحاب كل طلابي الحبايبي اللي اخذوا معي سابقا يعني متروا عليهم هاي الفائدة للتسريع. واوعدكم ان شاء الله دائما وابدا كل جديد كل مميز حيكون ان شاء الله بين ايديكم. بتمنى من طلابي اللي اخذوا معي الدورات السابقة وما عندهم هذا البلجنز يتواصلوا معي شخصيا، وان شاء الله حيكون في مساعدة لهم بأي طريقة. وبالنسبة للطلاب اللي حابين يمتلكوا هذا السكريبت بشكل رسمي، حيكون في أسفل الفيديو بصندوق الديسكريبشن حيكون رابط لهذا البلجنز من أجل شرائه لأي حد حاب يستفيد منه بشكل رسمي. ونراكم إن شاء الله قريبا في فيديوهات قادمة. لكم منا كل التحية، كل التقدير، كل الاحترام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.